السلام عليكم، أهلا وسهلا أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم قناة جمال الشطارة. فيديو اليوم عن علاج السعال للأطفال بالبيت. طبعا هي عدة خطوات بما أنه تغير هسه الجو، فالقحة جاي تجينا أكثر شي بالأطفال اللي أقل من 5 سنوات، لأن أصلا مناعتهم بعدها ما مكتملة، وحتى أعمار المدارس يجون لأن بدأت المدارس، بدأ الاختلاط بين الأطفال. فأول خطوة هي المشروبات الدافئة، الحليب، الدارسين الدافي المفور. تمام، هذا الدارسين من العطار تلقونه، وتفورونه على نار هادئة نص ساعة 3/4 ساعة، واختاروا هاي الأعواد الرفيعة. نوم مبصرة هو هذا، كذلك عدة عطار ماشي، أو ماي دافي إذا ما متوفر عندكم أي شي. إذا موجود عندكم الزعتر هم شافوه جدا زين لعلاج القحة، وحتى قاموا يخلونه بأدوية القحة هو والعسل. تمام، قلنا إذا ما موجود أي شي وبالبيت ومحتارين، حتى لو ماي دافي يتغرغر الطفل الماي دافي وملح هم زين للقحة، من تركه يقح ومختنق وتعبان. هل القحة هي عدو للطفل؟ لا بالعكس، هي أصلا تطلع الإفرازات، تنظف صدره. احنا إذا نمنع القحة بالأدوية الصناعية راح نسبب بالذات الرئة للطفل لا سمح الله، ونجمع الإفرازات بصدره تتحول إلى خراج. احنا نريد الطفل يطلع هاي الإفرازات العدة، بس شوية القحة تصير أخف، تتحرك الإفرازات بدل ما تكون باقية بالقصبات مالته. العسل نخليه بماي دافي، خاشوقة صغيرة مال شاي، نقدر صبح وليل، نقدر 3 مرات باليوم، وقبل النوم بنص ساعة، يهدئ الطفل، يخفف القحة مالته. وقلنا هو جاي يستخدمونه بأدوية السعال وأدوية الرشح. معلومة ملاحظة جدا مهمة، الطفل جوا السنة ممنوع منعا باتا ننطيه العسل، ليش؟ لأن بيه بكتيريا. للأطفال اللي أقل من سنة السبب لهم مرض بالجهاز العصبي، يسوي شلل لا سمح الله، فتبتعدون عنه. تمام، النقطة اللي وراها نتجنب التدخين والعطور والدخان والبخور، كلها هاي تأذي الطفل، خاصة عنده تحسس بالقصبات. نسبة كبيرة من الأطفال حتى لو أهلهم ما عندهم ربو، ما عندهم تحسس بالقصبات، أي التهاب فيروسي بالقصيبات ممكن يخليهم يقحون باستمرار للأشهر، ممكن السنوات. راح يصير نوع من المناعة والتحسس بالقصبات. شلون نعرف العلامات الخطرة للعدوى؟ هسه احنا طفل جاي نعطيه علاجه، شو وقت اوديه المستشفى؟ اذا الحرارة جدا عالية 39 واكثر، تقيؤ مستمر، اسهال مستمر، النفس جدا سريع، ازرقاق بالشفاه، ازرقاق باللسان. تمام، هاي علامات خطرة. الطفل احنا اذا يتقيأ باستمرار لا راح ياخذ علاج، لا راح ياخذ سوائل، فماكو فايدة، لازم ندخل مستشفى. طبعا العمر أقل من سنة واحدة، بهذا العمر جدا خطر، نخاف على الطفل. التهاب القصيبات يكون حاد، ذات الرئة حادة، ممكن تأذي الجهاز التنفسي، وحتى توصل إلى لا سمح الله عجز بالجهاز التنفسي، يحتاج تنفس اصطناعي. فمو مال واحد بس يعالجه بالبيت، لا، هاي خطوات أولية. ثاني يوم لازم واحد يراجع المستشفى أو أقرب مركز صحي، لازم استشارة طبيب أطفال. لا تعطون أدوية للطفل من كيفكم، لا مضادات حيوية ولا أدوية القحة، جوا السنتين ممنوعة. وأصلا بعض المصادر تقول أقل من 5 سنوات فقط. موسع القصبات والطبيب المعالج هو المسؤول عن كتابتها والمخول عن كتابتها للطفل. المضاد الحيوي اللي أي وحدة ابنها قح أو النشل وراحت اشترت سوبراكس وسفكسيم وأوغمنتين وأزثرومايسين، كفر هذا مناعة الطفل. منين انتشرت الأمراض الخبيثة؟ هسه هاي كلها مواد، يعني هي صح تقتل البكتيريا، راح تقتل البكتيريا الطبيعية النافعة. زين البكتيريا راح تصير مقاومة أصلا، ما راح يشتغل عليها العلاج. ايش نعطي الطفل بعدين؟ راح يدخل مضاعفات خطرة، يموت من ذات الرئة، لأن ماكو مضاد حيوي أصلا يشتغل عليه. فلا تشترون رجاء المضادات الحيوية، هذا شغل الطبيب الاختصاص هو اللي يعطيه. بعد استنشاق بخار البابونج، اليوكاليبتوس، ورق الغار، هذا عندي ورق الغار، هذا هم تلقونه عند العطار، أو ماء، بس ماء نخليه على شوية نار وبخار، هذا البخار يرطب القصبات. ماشي،
الشوربة الدافية بنخلي عليها كمية جدا قليلة من الفلفل الأسود. الفلفل الأسود هو طبعا مضاد التهاب، وكذلك مقشع، يشتغل كمقشع، ينظف القصبات الهوائية من الإفرازات. إن شاء الله صحة وعافية جميع الأطفال. أي سؤال عندكم تركوه بالتعليقات. باي باي.